أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من رحلة بين السطور. هالمرة ما رح نقرأ كتاب وبس، رح نغوص بوجع القلب وهمس الروح، ورح نمشي مع راهب عايش بين الإيمان والشك وبين الحب والخوف، وعم يكتب رسائل لشخص غامض أو يمكن عم يكتبها لنفسه. روايتنا لليوم هي عزازيل للمفكر والكاتب المصري يوسف زيدان، اللي اشتغل على التراث العربي المسيحي والإسلامي، وغاص بتاريخ الفلسفة والتصوف، وعرف كيف يكتب الأدب من زاوية الفكر. هو صاحب كتب كتيرة، بس رواية عزازيل حركت جدل واسع لأنها ما خافت تحكي عن الإنسان والدين من الداخل. عزازيل حصلت على جائزة البوكر بال2009 وعلى جائزة أنوبولي البريطانية بال2012. بهالرواية الراهب هيبة ما كان بس عم ينقل أحداث، كان عم يحكي لنا عن وجعه، عن شكه، عن إيمانه، عن حبه وعن حنينه. وهذا الشيء كله من خلال رسائل كتبها لشخصية اسمها عزازيل. هالشخصية اختلط الشيطان مع النفس، واختلط العقل مع القلب، واختلط الحرف مع البوح. وبأول اقتباس بيفتح بوابة الذاكرة: اكتب يا هيبة، فمن يكتب لن يموت أبدا. هي دعوة، هي صرخة، هي عهد بين الكاتب وألمه، يواجه وما يهرب. الراهب بمر بلحظات تعب نفسي ليقول: النوم هبة إلهية، لولاها لاجتاح العالم الجنون. كل ما في الكون ينام ويصحو وينام إلا آثامنا وذكرياتنا التي لم تنم قط ولن تهدأ أبدا. ولما بيحكي عن الذكريات يلي بتوجعنا حتى لو كانت حلوة، أي ذكرى مؤلمة ضرورة حتى لو كانت من ذكريات اللحظات الهانئة، فتلك أيضا مؤلمة لفواتها. وعن الحب يلي إجا فجأة وخلى الراهب يتخبط بيقول: الحب لا يأتي إلا فجأة، وأجمل ما فيه المفاجأة المدهشة. ولما أدرك إنه الكلمة إلا قوة فوق التوقع كتب: الكلمة قد تفعل في الإنسان ما لا تفعله الأدوية القوية، فهي حياة خالدة لا تفنى بموت قائلها. وبلحظة وجدانية بيطلب من حدا زعلان قائل: احزني قليلا يا ابنتي، فالحزن شأن إنساني. وبختام كل رحلة كان يكتب: الرحلة ليست هروبا من الواقع، بل بحثا عن واقعنا أصدق. وهيك بتكون خلصت حلقتنا اليوم بين سطور عزازيل. الرواية مليانة تساؤلات، وبتخلي القارئ يرجع يعيد التفكير بالحياة وبالدين وبالإنسان اللي جواته. هيبة ما علمنا نسكت، علمنا نسأل. ما علمنا نهرب، علمنا نواجه. ما كتب لنا عن التاريخ، كتب عنا، عن كل واحد فينا بيشك وبيحب وبيحلم وبيتألم. رح أترككم مع صوت خفيف بيتمشى بين سطور عزازيل بيقول: الحرية لا تمنح، بل تكتشف في لحظة صدق مع الذات. شوفكن بحلقة جديدة بين كلمات بتسافر وقلوب بتتلاقى، وإلى اللقاء.